ركز معايا بعد إذنك وسيب اللي في إيدك وخليك معايا. كلمتين هيفيدوك طول حياتك. طبعا النهاردة أنا جاي عشان أتكلم على حاجة. قبل ما أتكلم طبعا نسمي بسم الله، نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونبدأ الفيديو. النهاردة يا جماعة هتكلم في كلام مهم قوي، وهو يخص اللغة الإنجليزية وكل من بيهتم باللغة الإنجليزية. طبعا كتير من الناس يقول لك انا مش عارف اتعلم لغه انجليزيه، الانجليزي صعب، الانجليزي رخم، اعمل ايه، ابدا ازاي؟ بصوا مبدئيا يا جماعه انا هتكلم للناس اللي هي يعني لسه بتقول يا هادي، والناس اللي برضو ابتدت تاخد خطوات في تعليم اللغه الانجليزيه. بالنسبه للناس المبتدئه طبعا حته الانجليش اي حاجه في بدايتها بتحس ان هي صعب، لكن مع الاستمراريه هتلاقي الدنيا معاك زي الفل. اولا قبل ما نتكلم ازاي تتعلم الانجليزي، انت عايز الانجليزي ليه؟ ايه اهميه اللغه الانجليزيه؟ طبعا يا جماعه اللغه الانجليزيه غايه في الاهميه. اولا لو هتيجي تتكلم على الشغل طبعا بتفيدك كتير جدا في ان انت تلاقي وظائف افضل بمرتبات افضل. يبقى ده اول اهمية للغة. تاني اهمية الناس اللي بتحب تخش على مواقع الانترنت تبقى محتاجة للغة، لانها بتترجم حاجات وحاجات بتقف قصادها. آه، كتير من الناس اللي بتستخدم مثلا الكمبيوترز او الحاسب الآلي برضو محتاجة للغة. حتى الموبايل اللي انت ماسكه في ايدك محتاج للغة الانجليزية لو انت بتظبط حاجة او ما الى ذلك. ده تاني اهمية للغة. تالت اهمية بقى الناس بقى اللي بتحب السفر، عايز اسافر بره، اشتغل بره. طب ما انت محتاج للغة. اول حاجة، اول اهمية او اول حاجة بتسأل فيها هو اللغة. طيب بالنسبة يا جماعة للغة الانجليزية مفيش اسهل منها. انت اولا حاول بقدر الامكان ان انت تبقى حابب ان انت تتعلم. لو انت حبيت الشيء هتدي فيه، مش حبه مش هتدي فيه. يعني ما تاخدش اللغة او تعلم اللغة ان انا لازم اتعلم وبتاع عشان كذا، لا، خدها كده بحرية وخليك فري وهتلاقي الدنيا ماشية زي الفل. طيب الحاجة بقى الأهم برضو إن أنت موضوع اللغة الإنجليزية لكل ست بيت أو لولي أمر، ما هو محتاج ابنك يجي يقول لك طب اقرا لي دي يا بابا، أنا عايز أعرف معنى الكلمة دي يا بابا. يبقى أنت برضو في البيت استفدت باللغة. بصراحة ليها فوائد كتيرة أوي أوي أوي، بتكون مميز. طيب لو جيت كده لنقطة الإنجليزي أو التعلم، بتبتدي واحدة واحدة إن أنت إزاي تقرأ. قراية اللغة الإنجليزية يا جماعة أنا اتكلمت في فيديوهات عندك في القناة كتيرة، بتثبت بالدليل إن قراية الإنجليزي مش صعبة. عامل لك مقاطع صوتية، خش عليها واتفرج عليها، واخد بالك هتلاقي الدنيا سهلة. أول حاجة إن أنت يبقى عندك حصيلة كلمات، زائد ان انت يكون عندك على الاقل بدايات او اساسيات القواعد في اللغه الانجليزيه. ليه؟ كلمات لوحدها ما تنفعش، قواعد لوحدها برضو ما تنفعش. يبقى الاتنين دول يا جماعه مكملين لبعض. انت عامل زي اللي بتبني حيطه، الحيطه دي عباره عن ايه؟ قالب طوب اسمنت، قالب طوب اسمنت، عشان الحيطه تمسك. طب تخيل لو انت بنيت الحيطه دي بطوب بس، هتقع. ايه اللي بيخليها تتماسك؟ الاسمنت او المونه بالبلدي. نفس القصه في الانجليزي، ايه اللي يخلي الكلمات دي تتماسك وتقدر ان انت تعمل سنتنس جمله؟ هو الجرامر. يبقى عندك اساسيات الايه، قواعد اللغه الانجليزيه، والموضوع سهل وبسيط. انا بنزل فيديوهات 3 4 دقايق، لو انت كل يوم خدت فيديو وابتديت تشتغل عليه هتلاقي الدنيا سهله وتحفظ الكلمات. اي كلمه تقابلك الانجليزي عايز كده. انا في الشقه عايز اعرف يعني ايه حيطه، عايز اعرف يعني ايه ستاير، عايز اعرف يعني ايه كرسي، عايز اعرف يعني ايه ترابيزه. ايه المشكله؟ هتلاقي نفسك حابب. زائد ان انا بديك كمان اكسبريشنز، تعبيرات او جمل واسئله بتستخدمها يوميا. يعني ازاي تسأل عن السعر حاجة، لو انت في المطار هتقول ايه، لو انت في السوبر ماركت هتقول ايه.
والله يا جماعة الموضوع سهل. اعمل بلان الخطة كده وبتبتدي بقى عملية الليسننج، الاستماع. لأن أنا طبعا لما يكون عندي حصيلة كلمات، لما ابتدي أعمل جمل وأسمع جمل، شيء طبيعي إن الكلمات اللي أنت حافظها هتقابلك، هتسمعها مع الاستمرارية. لو كل يوم ربع ساعة، والله أنا بديك الإيه؟ بديك الزتونة بتاعت الإيه؟ تعلم اللغة الإنجليزية. طبعا بتحط في اعتباراتك الأسس أو الأهمية اللي أنا اتكلمت عليها في اللغة الإنجليزية وأهميتها وبتستخدمها في إيه. يا رب لو كان الفيديو عجبكم واستفدتوا من الكلام اللي أنا قلته، فضلا وليس أمرا اشتركوا في القناة عشان يوصل لك كل جديد، واعمل لايك وفعل زر الجرس. وطبعا القناة لو في أي تعليقات أو في أي استفسارات ابعت لي في التعليقات. وطبعا شرف ليا ان انتوا تكونوا معايا مشتركين معايا في القناة عشان يوصلكم كل الفيديوهات اللي انا بشتغل عليها كل يوم عشان مستواك يتحسن في اللغة. كنتم مع مستر رمضان مهران في قناة رمضان اونلاين، واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد ومعلومات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.